السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. صباح الخير عليكم ولا مساء الخير عليكم، المهم الوقيته اللي كتشوفوا فيها هذا الفيديو ان شاء الله تكونوا كاملين بصحه جيده. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم الروتين ديالي في الدار اولا نهاري في الدار. غدا فين عاوتاني الا مشيت لشي بلاصه راه غنديكم، بقيت في الدار راه غدوزوا معايا نهاري في الدار. المهم كيف ما كتشوفوا هنايا الله فقت وجدت الفطور. هنايا سمحوا لي، هنايا شاط ليا الكومير نط دوزته في الحليب والبيض ودوزته في شويه ديال الزبده، يعني حمرته في الزبده صافي. هادو الكريسات اللي صايبت معكم في الفيديو السابق صافي. هنايا شويه درت شويه ديال الخبز غير سخنته غير شويه. هادوك لي كيك ديال البارح صافي. هنايا حطيت الفرماج الشكلاط وهذاك البينر ديال هذاك البينر والتمر. وهنا صايبت الحسوات البلبوله من ديك اللي جابت لي خالتي درتها عاقده، غنحط معها الحليب الا بغيت نزيد لها الحليب صافي. هادشي اللي كاين. المهم خليكم معايا ان شاء الله. نتمنى دوزوا معايا وقيته زوينه ما تمشيو فين. خاصني نمشي نفطر بالزربه لحقاش غادي تجي خالتي، هي اللي غادي تجي طيب لينا الغدا اليوم ان شاء الله. هنايا كيف ما غتشوفوا هنا راه فزقت البارح، نقيت العدس وفزقته باش يرطب. وراني جبت الدجاج من الفريكو. المهم هي اليوم ان شاء الله غادي لنا رفيسه، خاصني نغسل الماعن ونجمع. المهم عندي غير الماعن ديال هادشي ديال الفطور باش وجدت الفطور والماعن ديال الفطور خاصني نغسلهم ان شاء الله قبل ما تجي باش تلقى الكوزينه كتشعل وتخدم فيها على راحتها. فوالا انا جمعت ليها الكوزينه ظرفتها نقيه، ما بقى فيها حتى شي حاجه ديال موسخه صافي. باش غندخل دابا ان شاء الله تبدا الغدا. انا غادي نمشي نتفرج في فيلم ديال نواره، وهي الا بدات راه غادي نجي نشارك معكم شنو فين وصلت. هاني جبت لها الكوكوط، ها هو الدجاج راه جبته البارح في الليل صافي. حطيت لها البصله، هنا راه فيه العدس صافي. غادي نجبد العطريه، نجبد لها غير معلقه باش تغسل العطريه صافي. غادي نجبد دابا العطريه وداكشي الاخر اللي خساره زدت حدا الفران. هادشي اللي كاين. عييت عشان مع كنزرب الفيلم ديال نواره دوب بغيت نمشي نشوف لحقاش غادي تشد الانتقام من باها صافي. هادشي اللي كاين. هو الجوع. شوفوا لي دابا على الحداقه عاوتاني. المهم خليتهم تيطيبوا الغدا، انا راني فزكت الطلامط في هذا البانيو حيت فيهم غير الغبره، يعني ما غاديش يتصبنوا. اختكم الماكينه خاسره عليها دونك غادي غير تشتف عليهم. غير ركب يديا ونقرطهم بيديا صافي. غادي نشللهم نخليهم دابا يترقدوا باش يهبط منهم ديك الغبره وداكشي اللي فيهم، لحقاش ما موسخينش ماشي بزاف. هذا باش صبنتهم صافي غادي غير نقرطهم ونشللهم ونديهم ونشرهم. عرفتوا راه الروينه باقي عندي في الدار، باقي كاع ما سالات. هانتوما الحداقه عاوتاني ما تقولوش راني ما حدقاش. دابا هذه المنطقه الثانيه اللي درت اليوم، هذه راني حيدتها صافي، شللتها حيدتها. هادو طلامط تا هما راني شللتهم وحيدتهم. هذاك الفارماسي خصو يتعلق، باقي ما علقتوش. يلاه جبنا البارح الشوفيات. هذاك التخربيق ديال الدوليو وداكشي باقي ليا حيت باقي كنحك. عرفتي راه باقي عندي الطواليت باقي فيها الصباغه. كل مره راني كنحك بلاصه، كل مره راني كنحك بلاصه. مي الحمد لله بعدا من حيدت ديال المناط دابا واحد شويه نمشي نرتاح، واحد شويه نجي نشف ثاني على هذه باش نخليهم يستقطروا باش اليوم ان شاء الله مازال يباتوا في السطح ان شاء الله. الشيحه على حسب العبار اللي الله يضرب ليك تقريبا السيمانه. كتقليها كتغسليها وتنقيها وتعمريها بالثومه، وغادي نستفها دابا في الكسكاس تطفوها مزيان، وعاد نطحنها في الماكينه ديال المطيشه ونديرها في القرعه ونخوي عليها واحد نص كاس ديال الزيت ولا كاس ديال الزيت بلديه، ناكلو منها معلقه الصباح ومعلقه في العشيه. الدواء ديال الصدريه عنده شي حاجه. دابا هادي تقدر تبقى هكا صاينه بلا ما طحنيها. اييها نديروها بلا ما طحن.
بعدا غتفوريه دابا. غنديرها في الكسكاس تفور. البنات رانا درت الماء في البرمه صافي، ودرت له 6 فناجل هكا في الكسكاس. غنغطيوها دابا باش يرجع فيه هذاك الصهد البخار صافي. المهم غادي نتبع معكم لي زيطاب باش تشوفوها كيفاش كتصايبها. كل البنات ولا هذيك لاغدوز اللي كنت خديت من مرجان، يلا كتبوا خديت الطباشير. المهم كتبت فيها سميه القناه ودرت هذا اللوغو هذا ديال اليوتيوب وكتبت تما صابوني. عافاكم اشتركوا عندي اللي مازال ما اشتركش عندي في القناه ما ينساش يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا اي جديد. اختي صراحه نرسم داك الجرس، المهم نرسمو ونوريه لكم. صافي هكا الشكل ديالها درتها فوق البوطاجي نيشان. المهم باقي غادي ندير معكم واحد الجوله خفيفه ظريفه في الكوزينه ديالتي، مي ماشي دابا. المهم تنكملها تنشوف شنو باقي خاصني اخو وغادي نشاركها معكم ان شاء الله. انتما كي جاتكم جات زوينه ياك؟ كل الغزالات حنا تغدينا سالينا. دابا دخلت للكوزينه باش نوجد معكم ماشي نوجد معكم، غادي غير نشارك معكم بلي غادي نصايب لي كيك ماجيك. هنايا راني غسلت الماعن قديت كلشي صافي طرفت الكوزينه. قلت لكم غادي نصايب كيك ماجيك. بغيت خالتي تذوقو، غادي يعجبها، يعني غادي يعجبها، هي كيعجبها شي حاجه اللي كريمي، فقلت نديرو دابا. وهكا غيبقى ليا واحد 3 جوغ فحال هكاياك على حسب المول فاش درتو، ولا على حسب العباره واش غنضوب لهم ولا لا. المهم انا غادي ندير يعني العبارات العاديين جدا، داكشي اللي وريتكم في الاول هو اللي غادي ندير حتى انايا. صافي غادي نصايبو دابا وندخلوا الفران من بعد نتلاقاو. صافي انا خرجت الكيك من الفران، غادي نخليه دابا حتى يبرد مزيان، من بعد غندخلو للثلاجه يدوز فيها هاد العشيه كامله يتبرد مع راساتو عاد باش نقدر نديمو ليه ونوري لكم كيفاش. المهم حتى الاخر د لا فيديو ان شاء الله وعاد غتشوفوا الشكل ديالو كيفاش. سلام بنات. المهم من بعد ما خرجت الكيك من الفران مشيت لدرب عمر، جبت واحد البرودوي ديال الزليج وصافي وجينا. المهم ما دخلتش بكري، ما مشيتش حتى فات العصر ويلا دخلت صافي. دابا غادي نمشيو باش نطرقوا خالتي. المهم هانتوما معنا. السلام عليكم بنات، انا رجعت لكم عاوتاني. المهم مشينا جبنا خالتي وجينا للدار. المهم صوبت العشاء ما شاركتوش معكم لحقاش داكشي درتو بالزربه. الوغ هنايا درت واحد السلطه ديال المطيشه والطون والبصله وزيت العود وزيت ونكحل، ودرت هنايا بطاطا مشعككه. حكيت غير البطاطا وزدت عليها الملحه البزار شويه ديال التحميره الزبور وزعما المعدنوس والدقيق صافي وقليتها. وهنايا راه درت البربه والليمون. هنا راني درت البطاطا مع المايونيز والقزبور والبصله صافي. وهنايا درت لهم لي بيتزا هذه طاحت لي في الفران تقلبت لي. كنت دايره لهم بابي كريسون اللي جيت نهزها بالسباتشول هذا صافي. بالنسبه للديسير هذا هو داك الكيك اللي صاوب نتوما كتشوفوا، جات الدقيق لتحت وجات لا كريم الفوق صافي. هادشي اللي كاين. غنوجد دابا الطبله وغنتعشى وغادي ندوز فين النعاس. هنا فين غنحبس لا الفيديو. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم، تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينه. ما تنساوش دائما تصابوني تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. السلام عليكم، تنلقاو ان شاء الله في فيديو جديد.